كتير قوي مننا إن لم يكن كلنا اتفرج على أفلام فيها تحقيقات فيها البوليس أو شرطة المكان بتستخدم أساليب معينة في إنها تقدر تعرف إذا كان المجرم ده بيكذب ولا لأ. زي مثلا جهاز كشف الكذب اللي طبعا لا خلاف عليه إنه من الأجهزة الفعالة لأنه بيشتغل على الأنظمة الحيوية بتاعة الجسم وبيقدر يعرف إذا كان بالفعل جسم الإنسان دوت في تغيير لما بيسأل السؤال، ولا بالنسبة له الموضوع عادي جدا. لكن الحقيقة إن في حاجة كده كانت دايما بيبقى ليها الأفضلية على كل الأساليب اللي بتتبعوها، سواء كانت ترهيب نفسي أو ترهيب عضوي أو خلافه. أهلا وسهلا بكم حلقة جديدة من مكعب روبيك. النهاردة بنتكلم عن مصل الحقيقة. مصل الحقيقة أو دواء الحقيقة هو دواء نفسي بيستخدم علشان يوقف إمكانية الكذب عند الإنسان اللي بياخده، وبمجرد ما بياخده بيعترف الشخص بالحقيقة كاملة من غير حتى ما يحاول يعمل ولا محاولة خداع واحدة. وسواء رفض أو وافق فهو كده هيقول الحقيقة من غير أي ضغوط، ومن غير ما اللي بيكلمه محتاج إن هو يستخدم وسائل تعذيب أو الحاجات اللي احنا بنشوفها في التلفزيون دي. ومصل الحقيقة دوت هو عقار بيلغي القدرة خالص على أي نوع أو أي شكل من أشكال الإنكار أو التأليف، وبيخلي اللي بياخده مش قادر أصلا إن هو يكذب. يعني قدرة الكذب عنده شبه انعدمت، لأن الكذب في الحالة دي بيكون محتاج لمجهود عقلي كبير جدا، فما بيبقاش قصاد الشخص اللي بياخده غير بس إن هو يقول الحقيقة. طبعا من شكله أو من اسمه أو الحاجات اللي احنا نعرفها عنه في الأفلام، فالمصل دوت بيستخدم في الأعمال السرية وفي الكشف عن الحقائق اللي المفروض محدش يسمع عنها حاجة، والاعترافات والاستجوابات. من أشهر المواد اللي بنستخدمها في الغرض دوت هو ثيوبنتال الصوديوم ومواد تانية غيره. وقبل ما نكمل موضوعنا لازم نعرف إن الثيوبنتال الصوديوم أو البنتوثال الصوديوم هو دواء تخدير سريع المفعول يستخدم في العادي كمصل الحقيقة، إنما طبعا هو أكيد وزي أي مركب كيميائي بيستخدم في أغراض تانية، لكن اللي بنتكلم عليه النهاردة بيستخدم كمصل الحقيقة. وخلونا نرجع بالزمن شوية ونعرف حاجات بدري حبة عن موضوع مصل الحقيقة دوت. الحقيقة إن مصطلح مصل الحقيقة ظهر في الثلاثينات من القرن الماضي لما طلع دكتور أعصاب وطبيب نفسي أمريكي اسمه ويليام بيلكوين، واتكلم في التوقيت دوت عن إن في مصل، أو ما قالش الحقيقة إن في مصل، هو بس اتكلم عن إن في دواء أو مركب جديد بيكون قادر إن هو يشل القدرة على الكذب عند الإنسان، وده بسبب تعطيل المنطقة في المخ عنده اللي قادرة إنها تديله القدرة على التأليف، أو يعني إن هو يشغل دماغه على اللي قصاده. ويذكر التاريخ بأن الألمان في الحرب العالمية الثانية استخدموا واحد من أمثال الحقيقة، وهو اللي احنا اتكلمنا عنه دلوقتي بنتوثال الصوديوم، في استجابة الأسرى. وكان للمصل دوت الفضل في تعطيل بعض مهام العقل زي الحساب والمنطق عندهم، زائد طبعا إنها بتخلي المستجوب الشخص اللي هم بيستجوبوه كتير الكلام وقليل الحذر والخوف، يعني ما بيحاولش إن هو يفلتر الكلام أو يخبي حاجة أو أي حاجة من الأشكال ديت. عشان كده زي ما قلنا هو بينفي أو بيعزل أي قدرة على تشغيل الدماغ أو الكذب أو الإنكار أو التأليف عند اللي بياخده. وبتشير بعض التسريبات إن الأمريكيين استخدموا واحد من الأمثال ديت، وبيقال يعني إنها كانت نسخة متطورة من الثيوبنتال الصوديوم عشان يخلوا واحد من قيادات تنظيم القاعدة اللي هو كان اسمه أبو زبيدة عن هو يفصح عن خلايا التنظيم. وطبعا من كل الاستخدامات اللي فاتت دلوقتي سهل جدا إننا نستنتج إن استخدام المواد دي على الإنسان مش حاجة عادية أبدا. والحقيقة إن مصل الحقيقة اختلف الموضوع بتاعه من رأي للتاني. يعني في ناس اتكلمت إن هو طالما الموضوع للمصلحة العامة يبقى لازم نتغلب على المصلحة الفردية، وبالتالي بنبرر الخروج على مبدأ خطير وهو حرمة الجسد. غير طبعا إن رأي تاني للغلبة في فكرة إنه ممنوع أبدا استخدام الوسائل ديت تقديرا لاعتبارين أساسيين. الاعتبار الأول إن الإفصاح بمعلومات للتحقيق لازم إنه يكون بناء على الاختيار الحر. تاني حاجة إن استخدام المصل ده ممكن يؤدي إفصاح بمعلومات شخصية ملهاش علاقة بالتحقيق، وده طبعا يعد انتهاك للحقوق في الخصوصية. بينما طبعا في بعض تاني بيقول إن أمثال الحقيقة دي بتزيد من معدل ثرثرة الشخص، يعني إن هو يقول كلام مش مفهوم وكلام مش مترتب وحاجة هو مش عارف يقول إيه أساسا، فيبدأ يتكلم عن الواقع والتخيلات.
إلا إن الكلام ممكن ما يكونلوش أي قيمة تذكر أساسا. وأمثال الحقيقة اللي ظهرت النهاردة تم استخدامها في أفلام عالمية كتير زي بانج بانج، ميشن امبوسيبل، جيمس بوند وغيرها من أفلام المخابرات والأفلام العسكرية والأفلام الحربية، أو نقدر نقول الملخص المفيد الأفلام اللي فيها أسرار لو طلعت بتودي الناس ورا الشمس. وفي نهاية الحلقة طبعا ما تنسوش تشوفوا حلقتنا اللي فاتت، استنوا حلقتنا اللي جاية. مع ألف سلامة.